احنا غير، احنا حاله استثنائيه، احنا كويت الدستور 62، احنا كويت مجله العربي، احنا كويت الصحافه الحره اللي بعضها تغير للاسف الشديد. فامام هذا المزاج العام اللي يعبر عنه اي مواطن طلعوا قانون يخليك ما تقدر تتكلم، لدرجه اذا انت سويت ريتويت اعاده تغريده لشخص انت تنسجن وهذا ما ينسجن، وهذه صارت. هذه حاله صارت مع عياد الحربي. انا اعيد هالاسم لان حاله غريبه. انت تسوي ريتويت للافته احمد مطر لجريده ما، وهو ينسجن سنتين بالسجن، سجن سنتين وطلع والجريده ما تنسجن. ابي قانون يفهمني هذه المعادله. وبالتالي من مواجهه الفساد ملفات هي: واحد، قانون انتخابات; اثنين، قانون الاعلام المرئي والمسموع والجرائم الالكترونيه. مفارس 750 الف شكوى موجوده في الجرائم الالكترونيه، ما يعادل تقريبا حق كل مغرد عليه قضيتين. هذا وضع غير سليم في بلد حريات. هذا الوضع لازم يتغير، وبالتالي هم يسعون الى فرض المزيد من تقويض الحريات، بل نحن ندعو الى المزيد. احنا نقول حتى تعديل الدستور، وهذا شيء ترى يعني المفروض نتكلم عنه، بس نحتاج يعني مناخ سياسي واجتماعي وجبهه داخليه منظمه. هذا الموضوع هذا المناخ مو موجود الان، لكن حتى لو نسعى الى تغيير الدستور لمزيد من الحريات والمكاسب الشعبيه، احنا كشعب الكويتي لازم نعطل هذه المجالس. إذا كان هناك مجلس مناديب، فمجلس 2016 كان مجلس لا يلبي طموح الشعب الكويتي. الكلمة الآن لك ولك، أنت تختار، وبعدين لا نلعن الزمن، ستكتب شهادتهم ويسألون.